السلام عليكم. المحاضرة الماضية وقفنا عند هذا السلايد ووصلنا لمفهوم الكمبيوتر راديوغرافي. بهاي المحاضرة راح نحكي أكثر عن الجهاز CR، اختلافه عن السكرين فيلم والمين disadvantages and the advantages of the system. طبعا ال CR هو عبارة عن the use of conventional X-ray machines and the processing of the data digitally. كونه احنا بنستخدم الجهاز، الاختلاف الوحيد هو بالايمج ريسبتور، يعني الجهاز كجهاز أشعة هو نفسه المستخدم بالسكرين فيلم. الاكس راي تيوب، الكولوم or tube mounted or head mounted tube is the same. الكاسيتس أحيانا ممكن تكون the same إذا كانت الإيميجينج بليت بنفس أحجام الأفلام. بالإضافة للغرفة بشكل عام كنترول كونسول ممكن نستخدمها نفسها. الاختلاف الوحيد هو بالإيمج ريسبتور، بدل ما نستخدم الأفلام نستخدم إيميجينج بليت. طبعا كون استخدمنا إيميجينج بليت والإيمج ريسبتور كان مختلف، طبعا بطبيعة الحال رح يكون البروسيسنج اوف ذا ايمج مختلف. ما في عنا كيميكالز، ما في عنا جهاز تحميض بيتكون من تانكس، لكن جهاز التحميض هون بيكون ديجيتالي. فرح نشوف هاي ال specifications بالتفصيل بهذا التسجيل إن شاء الله. طبعا حتى نعرف شو خصائص ال CR، لازم نكون عارفين الخصائص الكونفنشنال راديوغرافي أو سكرين فيلم سيستمز. طبعا بالكونفنشنال نستخدم اكس راي فيلم inside the cassette. الفيلم processor to develop the image we need from processor. الايمجز على الأغلب بتكون with low contrast، والسبب إنه بيعتمد على ال variation in the density in the organs. وبالنهاية ال images are composed of continuous variation in optical density. بالمقابل عنا ال CR أو Computed Radiography، بدل الأفلام عنا imaging plate كمان موجودة بداخل الكاسيت. فإذا استخدمنا imaging plates بنفس الأحجام المستخدمة بالنسبة للأفلام، ممكن نستخدم نفس الكاسيتات، ما في داعي نغيرهم. يعني إذا مستشفى A حبوا يغيروا من سكرين فيلم لديجيتال أو لسي آر، ما في داعي يغيروا الجهاز كامل، لكن بيشتروا imaging plates وبيشتروا الجهاز التحميض فقط لا غير. CR reader to process the image. We need a CR reader طبعا زي ما حكينا قبل شوي. الإيمج كونتراست على الأغلب بتكون أفضل وبنقدر نتحكم فيها digitally. The images are made of pixels of discrete number values. It is stored and viewed electronically as gray levels. طبعا what are the basics of CR؟ كيف بتتكون عنا الصورة؟ بداية الإكس رايز بيطلعوا من المريض. then الإيميجينج بليت راح تعمل storage لهاي الإكس رايز within its components. then after that حتى نقرأ أو حتى نشوف الصورة لازم هاي الصورة تتحمض من خلال ال CR reader أو processor بنسميه، which extracts the information stored on the imaging plate. بالنهاية بعد تحميض الصورة directly بتبين عنا على المونيتور، فالdigital image will be displayed on the monitor. هلا في عنا main steps in the imaging technique هم image acquisition, processing, display and storage. ضروري جدا نكون عارفين كل process أو كل step وين بتصير بالنسبة للجهاز بشكل عام and the process of أو technique of that step. كل واحدة. طبعا هون في عنا الكاسيت، هون inside it we have the X-ray film زي ما احنا شايفين هون. This is the film and this is the cassette where we put the film inside. And if we look at the other image بنشوف عنا كمان في عنا الكاسيت where we put the image intensifier plate as we can see here. فبالنسبة للإيمج intensifier plate أو photo
stimulable phosphor plate بنسميها، هاي كمان موجودة داخل الكاسيت زي ما احنا شايفين. This is the image plate or the phosphor plate. طبعا هاي البروسيس ملخصة، يعني this is the X-ray tube exactly نفس الموجود بالسكرين فيلم. في عنا patient طبعا lying down on the patient couch. في عنا برضو image plate inside the cassette طبعا تكون جوا، ومن خلالها بعد ما يتصور المريض على الايمج بليت بيتم تحميض هاي الصورة على البروسيسور أو الريدر بنسميه، وبتظهر الصورة عنا على المونيتور. اللي بيهمنا بشكل يعني دقيق إنه نعرف أجزاء الفوسفور بليت. طبعا هي كون الاختلاف، خلينا نحكي نوعا ما الوحيد أو الواضح بين السكرين فيلم والسي ار هو وجود الايمجينج بليت. ضروري نعرف طريقة عملها. فالايمجينج بليت في عنا طبعا زي ما احنا شايفين protective super coat، في عنا الفوسفور لاير، الكوندكتور، support and light shield or packing layer and the backing layer. طبعا كل هدول شوفوا عنا تقريبا 5 layers كلهم مع بعض الثيكنس لهم تقريبا 1 ملم، very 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 thin. طبعا هاي الخاصية مهمة حتى يكون الايمج كواليتي عالية فيها. فهاي لو نسأل هون شو هو الهارت اوف ذا imaging plate هو الفوسفور لاير، مشان هيك بنسميها احيانا الفوسفور بليت anyway. فهاي لازم نكون عارفين وظيفة كل وحدة من هاي اللاير زي ما رح نشوف بعد شوي. طبعا من اسمها البروتكتيف كود، it's a very thin tough clear plastic that protects the phosphor layer from handling trauma. يعني هي عبارة عن coverage للفوسفور layer حتى تحميها من أي rough handling. Electron beam heard to reduce the amount of laser beam reflection that occurs during secondary excitation. رح نشوف برضو بالنسبة لهاي اللاير هي كمان بتعالج الالكترونز اللي رح ينتجوا خلال التحميض لهاي الصورة. وبرضو مش بس الالكترونات، كمان اللايت بيم زي ما رح نشوف بعد شوي. The second layer, which is the most important one, it's the photostimulable phosphor that traps the electrons during exposure. فهي فعلياً وين تتكون latent image inside the phosphor layer. Typically made of barium fluorohalide phosphors، وأحياناً بتكون mixed with another materials حتى نزيد الefficiency لها. طبعاً the thickness of this layer has a direct impact on image quality. إذا بتتذكروا بالنسبة للأفلام والسكرين حكينا دايما السبيد اوف ذا فيلم بيعتمد على الثيكنس وعلى ايش؟ بالإضافة للثيكنس حجم الكريستالز بالفوسفور لاير أو بالإيمالشن لاير in case of the films. هون نفس الفكرة، حجم والثيكنس للفوسفور لاير بيتحكم أو بيأثر على الإيمج كواليتي بالنسبة للصورة. طبعا conductive layer هي عبارة عن يعني بتخلصنا من الستاتيك electricity الموجودة بالفوتون stimulable phosphor layer أو plate sorry. فهلا هي عبارة عن ground layer that grounds the plate to reduce static electricity and to absorb light to increase the sharpness. فبدل ما تمرر اللايت back or outside the phosphor layer, it absorbs it so it doesn't reflect into the phosphor وتأثر على الإيمج quality. فهاي كمان من أهم خصائص layer conductor layer or the conductor. Support layer هي كمان من اسمها it's a support layer. It's a semi-rigid material that provides the imaging sheet with the strength and is a base for coating the other layers. هي عبارة عن base لحتى تعمل coating للother layers. ففي عنا support layer كمان هي حماية نوعا ما للفوسفور layer and the other.
هلا بالنسبة لللايت شيلد layer هي عبارة عن layer that prevents light from erasing data on the imaging plate or striking through the backing layer. يعني هي عبارة عن layer بتمنع اللايت photons إنهم يرجعوا للفوسفور layer ويسببوا لنا مسح للمعلومات الموجودة على الفوسفور layer بعد تكوين اللاتنت image. برضه حتى ما يكون في عنا تمنع اللايت فوتونز انهم يوصلوا للباكينج لاير، فهي عباره عن شيلد بيمنع حركه الفوتونات inside or outside the imaging plate. طبعا backing layer is a soft polymer that protects the back of the cassette. زي ما عندنا protective super coat، في عندنا كمان backing layer حتى تحمي الباك of the photostimulable phosphor layer. هلا طبعا ممكن يجي سؤال على the function of each layer. Can you think of any problems with this layering system that can be produced by this layering system؟ طبعا احنا بنحكي عن 5 ل 6 طبقات من حتتكون هاي الايمجينج، وهاي واحدة من مشاكل الكمبيوتر راديوغرافي سيستم بسبب وجود هاي الطبقات من بداخل الايمجينج بليت. هلا واحدة من الأسئلة ممكن تيجي which of the following layers in the cassette CR cassette serves to ground the plate and to reduce static electricity؟ طبعا هذا direct question من الأسئلة السهلة اللي ممكن تجي بالامتحان. طبعا السؤال الجواب هو الكوندكتيف layer أكيد. هلا بالنسبة للإيمجينج plate it looks like the intensifying screen in conventional radiography, but instead of emitting light immediately when exposing to X-rays, the photostimulable phosphor had a special property of storing the X-ray in a latent form and releasing it the same way when stimulated by a laser energy in the CR reader or digitizer. هاي بنسميه photophosphorescence. هلا هاي الخاصية شو يعني photophosphorescence؟ إنها هلا بالنسبة للاختلاف بين السكرين and the imaging plate or the phosphor layer in the imaging plate، السكرين اللي موجودة داخل الكاسيت اللي موجود فيها الفيلم مجرد ما أعطيناها إكس راي تتحول للايت دايركتلي. هلا هون الفوتوستيميولابل فوسفور خاصيتها it's a photophosphorescence. هاي تعني إنها ما بتشع مباشرة بل بتحتفظ بالطاقة لوقت محدد. إحنا بعد ما نعرضها لطاقة معينة which is the laser beam راح تشع هاي this amount of light اللي هي تحولت أو من الإكس رايز. photostimulable phosphor has a special property إنها تخزن الإكس-راي energy in a latent form. بتضل مخزنة هاي الطاقة لوقت محدد. إحنا زي ما حكيت منعرضها ل form of energy أو stimulus أو أي نوع من المحفز حتى تعمل release لهاي الطاقة in a form of light. وهاي كمان رح نشوف هاي البروسيس in details later. طبعا الفوسفور ليش بنسميها فوسفور؟ It's a substance that exhibits the phenomenon of phosphorescence, which means sustained glowing after exposure to light or energized particles such as electrons. هي مجرد ما عرضناها ل light أو laser or energized particles such as electrons بتعطينا أو it will glow. شو يعني glow؟ It will emit form of light. طبعا من most common types of the phosphor هو الباريوم فلورو يوريبيوم. some advances ممكن نضيف لها iodine طبعا which will result in superior plate وتزيد الافشنسي لها بإضافة الايودين، فبنسميها باريوم فلورو iodide يوريبيوم. طبعا هلا ال stages of forming the image في عنا 3 stages. First one is capturing the image, second is the readout, and the third one is resetting the image plate for next use.
طبعا هاي الستيجز رح نحكي عن كل وحدة بالتفصيل بالمحاضرة القادمة، لكن for now مبدئيا لازم يكون في عنا this is the imaging plate زي ما احنا شايفين. هذا في عنا بعد ما نعرضها لإكس رايز رح تتخزن هاي ال amount of energy داخل الإيميجينج بليت، هاي بنسميها recording of the image. بعد الريكوردينج هاي رح تحتفظ الإيميجينج بليت، رح تحتفظ بالمعلومات داخلها لحتى ناخذ الإيميجينج بليت وندخلها بجهاز التحميل أو الريدر، هاي بنسميها reading of the image. After that قرأنا الصورة، بهمنا الإيميجينج بليت إيش؟ ترجع جديدة للنكست ايمج أو النكست يوز. يعني إحنا فعليا مش زي الأفلام نستخدمه نعرضه وبعد ما بنستخدمه إلا لمريض واحد أو لصورة واحدة للمريض، لكن الإيميجينج بليت تستخدم عدة مرات، آلاف المرات بعد إذا استخدمت صح. ومشان هيك مهم نعملها erasing. شو يعني erasing؟ يعني بنمسح كل المعلومات بنرجعها زي كأنها جديدة وبترجع as the first step، يعني بترجع زي كأنها to this form، ترجع جديدة حتى نعملها أو نخليها جاهزة للnext use. هاي بشكل عام اختصار للبروسيس، رح نحكي عنها بالتفصيل في لقائنا القادم إن شاء الله. شكرا للاستماع ونلتقي بالمحاضرة الجاية.